الأخيار، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم المعجز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال تعالى في مقام آخر: والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من الشعر لحكمة وإن من البيان لسحرا، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. وقال أيضا: لأن يمتلي أحدكم جوف أحدكم قيحا حتى يؤذيه خير له من أن يمتلي جوفه خمرا. إخواني الأعزاء، ورئيس هذه الحفلة المبجل المؤقت، ورئيس هذه الجامعة العربية، وأساتذتها البارعين الماهرين الذين يربون طلابهم بأقصى جهودهم ويبذلون مساعي مجهوداتهم. لماذا يا إخواني؟ إني أوجه إليكم سؤالا، وهو: لماذا ينعقد هذه الحفلات والنوادي؟ فيا إخواني، ينعقد هذه الحفلات والنوادي لتنمية مهارات الطلاب الكامنة فيهم. فيا إخواني، إن الله تبارك وتعالى أمرنا بهذا فقال: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. فيا إخواني، قد سررت كثيرا وفرحت جدا لأني ما شاركت كمثل هذه الحفلات إلا أول مرة، وما زرت هذه الجامعة إلا أول مرة. فأسعد أيامي اليوم أيضا لأني شاركت هذا الحفل المبارك. ولا ينبغي أن أتكلم فيما بينكم، لأن بيننا علماء راسخين ودعاة مخلصين الذين لا يخافون لومة لائم. ولكني أمرني حضرة رئيس هذه الجامعة بإلقاء كلمات، فأوجه إليكم كلمات عديدة، ومنها تعريف الشعر. ما هو تعريف الشعر؟ الشعر هو كلام الموزون المقفى المعبر عن الأخيلة البديعة والصور الدقيقة. فيا إخواني، هكذا أذكر لكم طبقات الشعراء. قد قسموا الأدباء والمؤرخين الشعراء في 4 طبقات. الطبقة الأولى
منها الجاهليون، والطبقة الثانية منها الإسلاميون، والطبقة الثالثة منها أعني المخضرمين، والطبقة الرابعة أعني المولدين. فيا إخواني، من هو شعراء الجاهليون؟ من هم الشعراء الجاهليون الذين ينشدون أبياتهم لكي يفتخروا على أقوامهم، ولكي يفتخروا بأنسابهم العلى، ولكي يشيعوا بهذه الأبيات، ولكي يفشحوا بهذه الأبيات الملامة والغفلة والعداوة والفحشاء في الناس. فيا إخواني، أذكر لكم بعض مميزات الشعر الجاهلي. يمتاز الشعر الجاهلي بمزايا عديدة، منها الشعر الجاهلي يوجد فيه صفاحة الطبيعة، ليس فيها تكلف، لا يوجد فيها أي زخرف أي زخرف، ولا يوجد فيها أي تكلف، بل هم ينشدون أبياتهم بلا أي تكلف وبلا أي تصنع. هم ينشدون أبياتهم ولا يخافون، لأن فيهم وفي طبيعتهم السذاجة، وفي طبيعتهم الرقة. ولكن لما جاء الإسلام أعلن الحرب عن هذه البدعات وعن هذه الخرافات الذين ينشدون الشعراء الجاهليين في مقاصدهم، فأعلن الحرب عن هذه الرسومات وقال: لا فخر لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، إلا بالتقوى. كلكم من آدم وآدم من تراب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وهكذا قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فيا إخواني، ترك أكثر الناس وأكثر الشعراء الأشعار، أي إنشاد الأشعار والأبيات، ويميل إلى النثر، لأن الله تبارك وتعالى أنزل القرآن الكريم في نثر بليغ وفصيح، لأن الله تبارك وتعالى القرآن الكريم في نثر ليس فيه تكلف وليس فيه زخرف، ولكن فيه بلاغة وفيه روعة وابتداع وابتكار وميدان. إن الله تبارك وتعالى أنزل القرآن الكريم بلغتهم، وأفحم كل من ادعى أنهم فصحاء وبلغاء، أنهم عدنانيون وقحطانيون. أفحم كل من ادعى أنهم بلغاء وفصحاء. أفحم إن كنتم تقدرون أن تعجزوا كمثله، إن كنتم تقدرون أن تأتوا بمثله فأتوا
بسورة من مثله، وقال أيضا فأتوا بعشر سور من مثله، وقال أيضا فأتوا بآية من مثله. ولكن ما أراد منهم واحد وحاول الناس أن يأتوا بمثلها، وقال بعض منهم نقي ما تنقين فلا الماء كالدرين ولا المانع كالشبين. وقال أيضا الفيل خرطومه طويل وذنبه قصير. ولكن هذه خرافات وبدعات ليس لها أي ميل إلى فصاحة العرب، فإن الإسلام قال الشعراء يتبعهم الغاوون وجنود إبليس أجمعون، ولكن بعض الكفار العاندين الحاسدين الجاحدين هم أرادوا أن يهجوا المؤمنين والذين آمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم. فمن حاول منهم عمرو بن العاص وأبو سفيان وعبد الله السبعي حاولوا أن يهاجوا المشركين، ولكن قال نبينا صلى الله عليه وسلم الذين ينصرون الإسلام بأسلحتهم فعليهم أن ينصروا الإسلام بلسانهم بألسنتهم. فجاء حسان بن ثابت رضي الله عنه، وهكذا عبد الله بن رواحة، وهكذا كعب بن مالك رضوان الله عليهم أجمعين، وهاجوا المشركين. قال النبي صلى الله عليه وسلم لحسان بن ثابت اوجوا المشركين إن الله يؤيده وينصره. فهاجوا المشركين. فيا إخواني أذكر لكم بعض أسماء الشعراء الجاهليين، منهم امرؤ القيس، ومنهم النابغة الذبياني، وهكذا دريد بن الصمة، وهكذا لبيد بن ربيعة، وهكذا عمرو بن كلثوم، وهكذا الحارث بن حليسة، وهكذا العشا